بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه سلسلة من سلسلة العروة الوثقى عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الرقى والتمائم والتولة شرك. المراد بالرقى العزائم، يقال هذه عزيمة أي قراءة. شروط جواز القراءة للرقى ثلاثة: أولا، ألا يعتقد أنها تنفع بذاتها دون الله، بل يعتقد أنها سبب لا تنفع إلا بإذن الله. ثانيا، ألا تكون مما يخالف الشرع، كما إذا كانت متضمنة دعاء غير الله أو استغاثة بالجن، فهذا محرم. وأما ما ورد به الشرع فهي جائزة، لقوله صلى الله عليه وسلم في الفاتحة: وما يدريك أنها رقية. وأن تكون مفهومة معلومة. وبلوانكية يروق بابدو تنكيستي وانتي ولدبنو رسول ربي صلى الله عليه وسلم حديث كيست وانمني قدوهم بيكين يوكا قدو بيكو كيسبو شركي. حديث عبد الله بن مسعود وديس كان كيست رسول نو إبسان ولي بيان سنججا. أكم عبد الله بن مسعود وديس كانت رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكيجر أنجل: إن الرقى رقى جتون وانتي نمني كرو، ونمني إجافاتاتو يوكامو جني فاتاتو سحري فاتاتو وانتي نمني كرأو. والتمائم جتشون أمو أسمع كنمني جولت الراسو هوريت الراسو كرأوفي درت الراسو يوكا أفرت الراسو تنا. والتولا جتشون وان نمني جارساف جارتي إلى اللتكوني أبا مناتي فارمنا ولتي والجالتشيسا جلاني جارسا غرا جارتي جالتشيسا جارتي غرا جارسا جالتشيسا جلاني وان دلغن كن هندي نور رسول ربي صلى الله عليه وسلم كجده شركي راجل. طيب، رقيان سير ريسين اغرتي بقاتون سير سدي. طيب، تكفى رقيان تني يرو قرآن اسمتو ذاتم اسيتي فيدي اسمتو اغرتي بؤابو سجچو يادو ربو مالمالي وانتنو يانو اسين سببتاتي، لكن كان فيدي رب مكينا سبحان الله. اسين سببا رماليس إذن ربي تيمالي وفي اسيتي ذات اسيتي فيدو هندن ديتو سببانو تاتي جچا. إني لما فادا وانتي اغرتي قرأمو كوني وان شريعان فالته ربو أكما يوتاتي واني قرآن سن وان دعايا غرتي ربي ملي وان براك الأجو يوف كيسا قبات يوكا جني غرغار سفتشو جني تغرتي برمنا جني ربربادو يوتاتي وانت كناتو نمو انتاتو اسين حراما رقيانا كسي حراما. أما واني غرتي شريعان التين دفه واني شريعان التين دفه كآيات القرآن دعايا غرتي أدى قرؤون هم بكا مالف جنان رسول ربي صلى الله عليه وسلم صحابيك فاتحة قرأ نمتج إني رتي قرأ فيه
إيجاسي قال رسولته ما جنان مال جدانين وما يدريك أنها رقية أكسين رقيات هاتي مال توسي بيسيسي جدانين رسول صلى الله عليه وسلم انتهى جتشور سير سدفانا أن تكون مفهومة معلومة بكمت معلومة مفهومة تهولا بكمت تهو النسون وإن قرتك رأمكني وانهم بكمني يوتات وولا لما يوتاتي انتاتو كنافو بكمت تهو برباجيسا طيب وقوله جتشيسا التمائم كجرسوني وان نمني أفتر الراس وكمريف جنتي وان نمني مرمتر الراس وجولتر الراسا مكينتر الراسا وريتي فردتر الراسا مالف إجنا مرة ديبي فتجرني وان نمني تررو تي ولا جتشون أمو شيء يصنعونه وان نمني دلقو هنجرا إنه يحبب المرأة إلى زوجها والرجل إلى زوجته نمتتي غرا نمتشا جالتشيسا نمتشا غرا نمتتي جالتشيسا جدو إساني تتجال لفيد جأني وان نمني اتررؤو كن هندنو شركي الأجل الرسول صلى الله عليه وسلم كناف وان دلين هند كيستي إذن ربي تنججورا واني تقولين واني قرتي إذن ربي تن ألا بؤان وبوس تقولين هنجرو واني نمني اتررؤو وان سانتو نفيد جدي وانا قرتي ذات سن هم فيد جأني وقيادا تات شركيتا ودون بين نمني ولا لان شركي كيس سينم ملوان تاتف وان كان ايغني بيني اوف ايغون برباچي سانا ان شاء الله ربي ورا قرتي توحيدا الرت تيفمي توحيد اللي تيسي ولله الرت تيس رب نهاتاسو هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته